السلام عليكم. موضوع تحريف الكتاب المقدس من أكثر الموضوعات التي يحدث فيها نقاشات بين المسلمين واليهود والمسيحيين. فيديو اليوم إن شاء الله سنقرأ فيه قصة من قصص الكتاب المقدس من هذا الكتاب. هذه القصة يؤمن اليهود والمسيحيون أنها قصة حقيقية مكتوبة بالوحي، مكتوبة بالروح القدس، رغم أن أي إنسان عاقل يقرأ القصة سيعرف بوضوح أنها لا يمكن أن تكون حقيقية، لأنها قصة غير محبوكة بأي طريقة، لا تمت للوحي بصلة، لا تختلف كثيرا عن قصص الأطفال. ولو كنت منصفا فإن هذه القصة وحدها كفيلة بأن تجعلك تكفر بهذا الكتاب المقدس. سنقرأ هذه القصة ونعلق عليها، فتابعوا الفيديو للنهاية. هذا الفيديو برعاية المصمم عمار الشمالي. عمار مصمم صور وفيديوهات احترافية، فلو عاوز تعمل فيديو عن شركتك أو منتجك أو انترو احترافي لفيديوهاتك زي انتروهات قناتنا فده أنسب شخص، وللعلم هو اللي بيعمل الانتروهات الأخيرة لقناتنا، ورغم إنه مبدع إلا إن أسعاره ممتازة جدا، تقدروا تتواصلوا معاه على حسابه في الفيسبوك. القصة اللي هنتكلم عنها النهاردة موجودة في سفر التكوين الإصحاح 27، وبتحكي عن عملية نصب واحتيال قام بها يعقوب عليه السلام على أبيه إسحاق. طبعا ناقل الكفر ليس بكافر. أبطال القصة هم إسحاق عليه السلام وزوجته رفقة وأولادهم عيسى ويعقوب. بيقولوا لما إسحاق كبر في السن ونظره ضعف نادى ابنه الكبير عيسو وقال له: يا ابني خد عدة الصيد واطلع اصطاد لي حاجة واطبخها لي وهاتها عشان أباركك قبل ما أموت. وبالفعل خرج عيسو وراح عشان ينفذ كلام والده إسحاق، لكن رفقة كانت متابعة الحوار، ولأنها كانت بتحب يعقوب أكثر من عيسو فراحت ليعقوب وحكت له اللي حصل بين إسحاق وعيسو، وقالت له: أخوك راح يصطاد فروح أنت للغنم بتاعنا وهات جديين كويسين وظبطهم لأبوك بالطريقة اللي بيحبها وهاتهم له عشان ياكلهم ويباركك. فيعقوب قال لأمه رفقة: أنا رجل أملس وعيسو مشعر، فممكن أبويا يلمسني فيعرف إن أنا يعقوب مش عيسو، مش هنعرف ننصب عليه ونخليه يباركني أنا بدلا من عيسو، وممكن وقتها يزعل ويلعني، يعني بدل ما اخد البركة يعطيني اللعنة. فرفقة امه ردت عليه وقالت له: ما تقلقش يا حبيب امك واعمل اللي بقولك عليه. وفعلا راح يعقوب وجاب الجديين وظبطهم، وراحت امه جايبة ملابس عيسو ولبستها ليعقوب، وجابت جلد المعيز ولفتهم على اذرع وعلى رقبة يعقوب. قال يعني عشان لما اسحاق يلمس يعقوب فيحس بالشعر في جسمه فيظن انه عيسو. عملية نصب ممكن تحصل في كرتون بكار أو بنتين، ما فيهاش أي نوع من الواقعية. المهم دخل يعقوب وهو متنكر على إسحاق وقال له: أنا جيت أهو. فقال له: أنت مين؟ فرد يعقوب وقال له: أنا عيسو ابنك البكر، عملت زي ما قلت لي، قوم اقعد وكل من صيدي وباركني. فإسحاق قال له: أنت لحقت يا ابني، إيه السرعة دي؟ فقال له: الحمد لله ربنا يسرها. يا سلام على الإيمان والتقوى. المهم إسحاق قال له: تعالى أحسس عليك وأتأكد أنت عيسو ولا يعقوب. وفعلا حسس على جسمه، وسبحان الله يا مؤمن ما اخدش باله ان ده جلد معيز وفكره جلد ابنه. وواضح ان الفرق بين جلد المعيز وجلد الانسان مش كبير بالنسبة لمؤلف هذه القصة. المهم اسحاق قال: الصوت صوت يعقوب لكن الملمس ملمس عيسو، انت ابن عيسو فعلا؟ فرد يعقوب وقال له: ايوه انا عيسو. قال: طيب هات الاكل والخمر. جاب له الاكل والخمر واكل وشرب واتبسط، وبعدين قال: تعالى يا ابني بقى قبلني. وفعلا قبل يعقوب إسحاق، وبعدها بارك إسحاق يعقوب، يعني أعطاه البركة وأخبره أنه سيصبح مباركا وسيكون سيدا على أخيه. فليعطيك الله من ندى السماء ومن دسم الأرض وكثرة حنطة وخمر ليستعبد لك شعوب وتسجد لك قبائل. كن سيدا لإخوتك وليسجد لك بنو أمك، ليكن لاعنوك ملعونين ومباركوك مباركين. دعاله يعني بدعوة مستجابة. هنا إسحاق بيبارك مين؟ المفروض إنه بيبارك عيسو، لكن يعقوب كان متنكر وعامل نفسه عيسو. فهل سيصبح عيسو مباركا؟ ولا كما إن يعقوب خدع إسحاق فهو أيضا خدع الله وجعل المباركة من نصيبه بدلا من أن تكون من نصيب عيسو كما قصد يعقوب؟
مش عاوز اعلق بتعليق ساخر عشان محدش يزعل. بعد لما خلص اسحاق مباركة يعقوب المتنكر، مشي يعقوب. كان عيسو لسه واصل لانه طبعا كان بيصطاد فاحتاج وقت ومجهود، ما جابش جديين على الجاهز زي ما عمل يعقوب. المهم رجع عيسو وجهز الاكل ودخل على اسحاق وقال له هيا يا ابي خذ الاكل كي تباركني. فاسحاق اتخض من الكلام وقال له انت مين يا عم الحاج؟ قال له انا ابنك عيسو ابنك البكر. فارتعد اسحاق جدا، ارتجف وقال امال مين اللي جه الاول واكلت اكله وباركته؟ فلما سمع عيسو الكلام صرخ وقال طيب باركني انا ايضا يا ابي. فقال له البركه خلصت، اخوك نصب عليا واخد البركه بتاعتك، وكأن البركه دي حاجه ماديه، يعني كأنه زي ما يكون سرق فلوسه وما بقاش عنده فلوس يدي التاني. شيء غريب. فرد عيسو قال يعني خلاص مفيش بركه ليا؟ طب دور كده يمكن تلاقي كمان شويه ولا حاجه، دور تحت المخده، ما عندكش غير بركه واحده ولا ايه؟ ورفع عيسو صوته وبكى. فرد اسحاق وقال له خلاص يا ابني انت كده هتعيش بدون بركه وهتكون عبد لاخيك. القصه خلصت. وانا فعلا مش عارف ازاي انسان عاقل يصدق الكلام ده. طب دلوقتي لو انا بدعي ربنا واتلخبطت في كلامي فكده خلاص ربنا هيستجيب للخبطه بتاعتي؟ يعني لو عاوز اقول لواحد ربنا يوفقك واتلخبطت وقلت له ربنا يوقفك، فانا كده ربنا هيعمل ايه؟ انت متخيل كمية عدم المنطقية اللي في القصة؟ وكأن يعقوب لما تنكر وخدع اسحاق استطاع ايضا ان يخدع الله سبحانه وتعالى. ورغم ان اسحاق كان قصده ان يبارك عيسو، لكن لان يعقوب كان متنكر في هيئة عيسو فراحت البركة ليعقوب. فعلا انا مش عارف اقول ايه. مجرد قراءة القصة تكفينا عن اي تعليق. القصة لوحدها تصرخ انا غير حقيقية، انا لست مقدسة، انا لم احدث. الله يعلم السر واخفى، الله يعلم ما يريده الانسان قبل ان ينطق به، الله لا يخدعه احد. كتير جدا من المسيحيين عقلاء، لكن لا ادري كيف يصدقون هذا الكلام وكيف يؤمنون به وكيف يقدسونه. فين العقول يا جماعة؟ مش هتكلم اكتر من كده، لكن ادعوكم لمراجعة انفسكم. الموضوع اما جنة او نار، ما فيهوش هزار. هل ده يليق ان يكون كلام مقدس او يكون كلام الله؟ اكيد لا. أدعوكم للإيمان بالإسلام والتوبة من هذه القصص المسيئة والأفكار العجيبة. انتهى الفيديو، إذا استفدت منه اضغط لايك وانشره بين المهتمين لتعم الفائدة. ولو حابب تدعمنا ممكن من خلال باتريون، والرابط في وصف الفيديو. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.